هاي احنا صعدنا هسه على ال open air، هيجي صاير هذا البرج، القمة مالته طبعا اللي تبين، احنا ما نقدر نصعد على من هذا الارتفاع. Okay. هاي دبي. طلع الكاميرا صور فيديو. دليل انا ميتة خوف. دغدغ بعدها؟ كلش. بعدني دا دغدغ. اكو دغدغه بس يعني بعدين كلش اني دا اتدغدغ جديات. Okay. هاي ابوني بأعلى برج بالعالم. أعلى برج. دير شفت المنظر هنا؟ This is it. هذا أعلى برج بالعالم، احنا هسه بطابق 140 وهاي قوي. نمشي من هنا دلولي، هنا اكو شمس حتى نصور. هيجي؟ يلا. تعال تعال. افلت افلت. افلت افلت. هاي قوي. هاي النافورات هنا. هاي النافورات وينها؟ هنا. النافورات. ايه النافورات. هذا دبي مول. هذا برج ما اعرف شو اسمه. هاي نسوي هيك تعوج. ايه. وهذا الاعلى اغلى كيلومتر بالعالم، ما اعرف شنو. ها عبرناه. وهذا الشارع. وهذا الخيال مال برج. وينه؟ هذا الخيال. انا ادور عليه. هذا الدبالة ياته. وينه؟ هذا الخيال ياته احنا واقفين فيه. وعي بالكاميرا شلون واضح؟ اوه. وعي الدبالة. Wow. شفتيه ذاك نهايته يم ذولاك. انا كنت ادور، اي انا كنت ادور على الخيال. هذا الخيال، بالكاميرا كلش واضح. هذا صدق بالكاميرا واضح. كله اللي احنا واقفين عليه. وهاي النافورات. وهاي سوق البحر. وهاي قوي. وهاي اني. هاي ساعتي الجديدة. والخباز. يلا bye.